السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف. سمحوا لي تعطلت عليكم بزاف حيت كانوا عندي شي مطار قضيتهم وانا معكم من جديد. تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد العام مريض، واحد العام مظلام، وهاد الفتره تيقولوا عليها عصر الظلام. كلشي تيقول عام الطاعون ديال سنه 1347 هو أسوأ عام داز على البشريه، واللي كان قتل اكثر من نص الكره الارضيه. وناس اخرين تيقولوا الانفلونزا الاسبانيه ديال 1918 كانت من أسوأ الكوارث اللي وقعت للبشريه. ولكن هاد العوام بجوج ماشي هما أسوأ عام داز على البشريه. كاين واحد العام اللي ما عمر البشريه شافت بحاله، عام بلا شمس، عام ديال لاكلاص، عام الخبز ولا غير حلمه، عام الصيف ولا ثلج، وعام السما رجعت كحله. نشوفوا اليوم أسوأ عام داز في تاريخ البشريه. نشوفوا الانترو ونكمل لكم القصه. البشريه دوزات كوارث بزاف، منها الكوارث الطبيعيه زلازل ولا الفيضانات، ومنها الحروب اللي تيكون الانسان هو السبب فيها. ولكن تدوز واحد الفتره وتترجع الامور كما كانت في الاول. ولكن هاد السنه اللي غنهضروا عليها بقات البشريه قرن عاد قدرات تديماري من جديد، لا في الاقتصاد لا في الحياه اليوميه للانسان، وكانت غتسالي مع البشريه في خطره. واحد النهار بحال اي نهار يمكن الانسان يتوقع، سنة 536 ميلادية، وكان داك النهار يوم الثلاثاء اللي كانت سنة كبيسة، وكانت ديك الفترة فترة الصيف، يعني كاينه الشمس. ناضوا الناس باش يبداو الخدمة ديالهم، لكن المفاجأة منين ناضوا الناس لقاو السما كحلة والضبابة بزاف، والشمس تتبان بحال شي نقطة زرقاء في السما. الناس ما فهموش، كاينين الناس اللي كانوا بداو تيقولوا هذه آخر الدنيا، كانوا ناس اخرين تيقولوا الشمس راهي تعطلات باش تشرق. وكما تنعرفوا في ذاك العهد ما كانوش الامكانيات باش الانسان يعرف شنو وقع، لكن الاغلبيه ديال الناس خافوا وتخلعوا وعرفوا بان كاينه شي حاجه من مور هذا الشيء. نهار مور نهار بدات درجه الحراره تنخفض، ووصلت لما بين 2.5 حتى ل 1.5 درجه. بدا هذا الشيء في اوروبا شويه بشويه، مشى للشرق الاوسط وهو يدوز لاسيا، وضرب الصين مزيان، ومشى لامريكا الوسطى. وكانت المفاجاه الكبيره ان مع الايام ضربت الصين في الصيف ثلج اللي غطى الصين كلها، وهادشي اللي خلى ان المحاصيل كلها تمشي، لان الثلج في وقت الصيف وقت الحصاد ما خلى لهم حتى شي زرع، وبداو الناس يموتوا بالجوع. وتلما في اغلب المناطق تجمد. وفي ايرلندا ما بين 536 و 539 وقعت مجاعه، لان الناس ولاو غير تيحلموا بالخبز، ما كاينش كاع الخبز في البلاد حيت ما لقاوش الزرع باش يصايبوا الخبز. خلات الفواكه والخضر تموت قبل ما تنضج. ماتوا اكثر من 70% من سكان الصين. في العراق ماتوا جميع الطيور بسبب الثلج اللي كان في ذاك الوقت. اما السويد فهاجروا جميع السكان لان كان مستحيل ان تعيش في ذوك المناطق اللي فيهم البرد، وبداو تيقولوا وبان هذا الشيء هي علامه من علامات نهايه العالم. وهذا الشيء على حساب الكتاب ديال اسقف ميتالين في الكتاب ديالو التاريخ السرياني، واللي قال الشمس ما بقاتش في النهار، والقمر تختفى بالليل، والمحيطات هاجت، والبرد يعني فصل الشتاء كان قارس بارد بزاف، وكسر الحزن والمحن عند الناس. وهادو كانوا كلمات كما قلنا اسقف ميتالين في الكتاب ديالو كما ذكرنا سابقا. اما الجفاف في البيرو في امريكا الجنوبيه فقط الحضاره الموتشي، حيت كانوا تيصيدوا الحوت من المحيط وتيديروا زراعه الري، دونك كل ما لقاوش كيفاش يديروا لديك الزراعه، يعني سبل الحياه ديالهم قطعت، وبقى الظلام 18 شهر. الاخوان ما تنهضروش على شهر ولا جوج، 18 شهر بلا شمس، غير الظلام والسما كحله وكسره ديال الثلوج، يعني كان الثلج تيطيح عندهم بزاف، الشمس ما كايناش والثلج تيطيح بزاف، دونك اوتوماتيكمون الانسان ما لقى ماير. هادشي حسب المؤرخ ميخائيل السوري في الكتاب ديالو تاريخ العالم. تيسميو هاد الفتره بالعصور المظلمه، ماشي العصر المظلم سيتادير كانوا فيه الحروب ولا كانوا الناس يتقاتلوا ولا كان الظلم، لا، حيت بصح كانت مظلمه، اي ان الشمس ما كانش كاع تتبان. بين مصادر تيقولوا بان هاد الضبابات تقدر تكون قضات على بزاف ديال الحضارات، من الحضاره الفارسيه، الحضاره الاندونيسيه، وحضاره الانكا، وحضاره المايا، ولكن ما كاينينش مصادر موثوقه. داكشي باش ما غنهضرش فيها بزاف. ووصف المؤرخ البيزنطي بروكوبيوس في ذاك العام كانت الشمس تشرق دون سطوع مثل القمر خلال هذا العام باكمله كانها في كسوف دائم. وقال المؤرخ الروماني كاسيودوروس ان الناس كانوا خايفين بزاف. هذا العام غريب، هناك شتاء قارس لم نعتد عليه، وربيع ليس به اعتدال مناخي، وصيف دون حراره الشمس التي اعتدنا عليها. بما ان اشعه الشمس ما كايناش فان جسم الانسان غادي يضعف والمناعه ديالو غادي تنقص. وعليها سنه 541 ميلاديه غيضرب واحد الطاعون ما عمر الدنيا شافت بحاله، اللي كانوا تيسميوه طاعون الدملي. كانت اول منطقه تقاصت بها الطاعون هو ميناء بليوسيوم الروماني اللي كان في مصر، ومن بعد تقاصت الامبراطوريه البيزنطيه
اللي كانت في ذاك الوقت امبراطوريه اللي محتله الشرق الاوسط واوروبا، وتسمى هذا الطاعون بطاعون جاستينيان نسبه للامبراطور الاول ديال البيزنطيين في ذاك الوقت اللي كان سميتو الامبراطور الاول جاستينيان. قتل هذا الطاعون ما بين الثلث حتى النصف ديال سكان الكره الارضيه، اي ما بين 30 حتى 50 مليون شخص على حسب المؤرخ البيزنطي بروكوبيوس اللي قال كان تيموت 10,000 شخص يوميا في قسطنطينيه حسب الكتاب ديالو اللي سميتو حروب جاستينيان. وانتشر هذا الطاعون في بلاد فارس ومصر واوروبا وكاع الموانئ ديال البحر الابيض المتوسط. تنسمعوا يوميا ان وباء كورونا تيقيس بزاف ديال الناس من جميع الطبقات، لا الوزراء لا الناس العاديين لا الحرفيين لا الناس الفقراء ولا الناس الاغنياء، حيت هذا الوباء ما تيفرقش ما بين الغني والفقير. عليها الامبراطور الاول جاستينيان في ذاك الوقت خاف على راسه وكثروا الجثث عنده في البلاد، وهو يامر الناس ديالو باش يبقاو يرميو الجثث في البحر. ولكن سبحان الله مع حركه المد والجزر كانوا الجثث تيرجعوا للبحر، يعني تيرجعوا للمدينه فين ساكنوا. وكما معروف على جاستينيان في ذاك الوقت انه كان من الملوك الخايبين، من الملوك اللي ما تيبغيهمش الشعب، ويطلب من الحراس ديالو ان الجثث يترموا وسط الشعب، لان طونكو البحر تيرجع له دوك الجثث فيرميهم وسط الشعب ويسد القصر ديالو. ولكن بقدره الله سبحانه وتعالى ما مشى الطاعون تدخل وسط القصر، ولكن كان الملك طاغيه وكان ديما تيتحارب. واخا كانت الامبراطوريه البيزنطيه تتدهور كان غادي في الحروب، واخا الطاعون كلالو الثلث ديال البلاد ديالو. دابا السؤال مطروح وكلشي اللي تيسولو منين جات هاد الضبابه، شنو وقع بالضبط باش ولات السماك حلا؟ سنه 2018 نشر مايكل ماكورميك عالم الاثار ومؤرخ العصور الوسطى في جامعه هارفارد في ميريكان، والارتيكل ديالو نشر في موقع ساينس اللي معروف في ميريكان ومعروف في العالم كامل، ان سنه 536 ميلاديه كانت اسوأ سنه دازت على البشريه. وهذا الشيء قالوا بالدلائل ماشي غير هضره وكلام. جاو نشر الارتيكل، مشى هو واحد فريق العلماء اللي كان الرئيس ديالهم هو بول مايفسكي، مشاو للجبال ديال الثلج اللي كاينين ما بين الطليان وسويسرا، وخداو عينات من داك الثلج اللي تابع لسنه 536، يعني داك الثلج اللي خداو ديال ديك السنه اللي هما تيقلبوا عليها اللي هي 536، ولقاو بان كان انفجار بركاني. يعني هذاك الثلج في وسط منه لقاو بان كاينين مواد ديال انفجار بركاني، وكان هذا الانفجار ايسلندا، وكاينين ناس اخرين تيقول لك كان انفجار اخر في امريكا الشماليه. وهذا الشيء تيفكرنا في 2010 منين انفجر ذاك البركان اللي كان في ايسلندا ووقف الطيران في ذاك الوقت لان السما رجعت كحله. وقال هذا الارتيكل اللي نشرو مايكل ان كانوا انفجارات اخرين سنه 540 ميلاديه وسنه 547 ميلاديه، وكانوا هاد البراكين في ايسلندا. هذاك الشيء علاش ديك الوقيته كامله والسما كحله، وهي اللي كونات العصر الجليدي الصغير. وقال الباحث ميشيل سيغل سنه 536 ميلاديه ان كان انفجار اخر في شمال امريكا. كاينين باحثين اخرين لقاو اثار ديال الكبريت في جزيره غرينلاند، اصل ديالها ما بين سنه 527 ميلاديه و 536 ميلاديه نتيجه انفجار بركان. لقاو علماء مكسيكيين ان سنه 539 ميلاديه انفجر بركان كبير في منطقه الشيخون المكسيكيه، وهذا الشيء تيقولوا بانه هو اللي ادى بانهيار حضاره المايا. باحثين اسيويين قالوا ان سنه 539 ميلاديه انفجر بركان كاراكاتاو في دوله اندونيسيا. ولقيت بزاف ديال العلماء وبزاف ديال لي زارتيكل اللي تيهضروا على هذه القضيه، ولكن اقرب عالم للحقيقه هو مايكل ماكروميك اللي دار الارتيكل ديالو في موقع ساينس. وكما قال العالم اندري كارباتوف استاذ العلوم والمناخ بجامعه ماين، قال يقدروا يكونوا بزاف ديال البراكين وبزاف ديال الكوارث اللي وقعوا في ديك الوقت وكانوا سبب في ديك الضبابه، وحنا مازال ما اكتشفناهم في هذا الوقت. وقال الجيولوجي مايك بايلي من الجامعه الملكيه في بيلفاست كون وقع هذا الشيء في هذا العصر كل بحال شي حرب نوويه ما بين الدول. وبقات لابارتي الاخرانيه وكل شيء باغي يعرف النهايه كيفاش سالات هذه الازمه، ما تعافات البشريه من هذه الازمه تدازت قرن وبالضبط سنه 640 ميلاديه. السؤال اللي تيتطرح كي داروا عرفوا بان 640 ميلاديه فين انتهت هذه الازمه وما بقاوش البراكين وديك الدخان مشى وديك الضبابه ما بقاتش؟ نشر الباحث الامريكي كايل هاربر متخصص في تاريخ الرومان والعصور الوسطى في جامعه اوكلاهوما في نورمان انهم لقاو سنه 640 ميلاديه زياده كبيره، يعني الناس بداو تيستعملوا بزاف الرصاص. دوك التحاليل اللي داروا بيان سور الثلج اللي قلنا ما بين الطليان وسويسرا، اي ان الناس ديال دوك الوقت رجعوا تيحفروا في المناجم ديال الفضه، وانه سنه 660 ميلاديه لقاو طفره في استخدام الرصاص، اي ان اقتصاد الكره الارضيه في ذاك الوقت رجع وتعافى. غير باش ما تبقاوش تقولوا للخوت جلسنا 3 شهور ديال الكونفينمون وطلع لنا هادشي في الراس وما بقيناش قادرين، راه الناس ديال ديك الوقت ما شافوا شمس ما لقاو خبز ما ياكلوا وعاشوا قرن الطاعون تيهلك فيهم. كانت هذه هي الحلقه ديال اليوم، تنتمنى تكون عجباتكم واستفدتوا منها، وتنتمنى ان هذا الوباء كورونا ما يبقاش ورجعوا لحياتنا الطبيعيه. غادي نقول لكم تهلاو وتسناو الحلقه الجايه من حكايات عبر الزمن. بيس الدراري.